السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تاع اليوم لقاكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم موديلات حجابات عبايات، كل وحده وموديل تاعها، كل وحده فصلتها وكل وحده واللون تاعها يولموا هذا الفصل الصيف. ان شاء الله يعجبكم كما عجبوني. ما بقى غير نقول لكم فرجه ممتعة، ما تنسونيش ب j'aime والاشتراك اللي يدخل جدد.